خرج. سخونة خواتاتي، سخونة سخونة سخونة. شتي الخبز؟ شوفي نورا، عري الغلاقه وريهم السي محمد. الله. يلا خواتاتي، ياكل الفول يولي الغول، اللي ياكل الفول يولي الغول. اختي لاباس علينا السي محمد، واحد يدير ريجيم ويتمنى له الغول. يلا المصريين ياكلوا غير الفول زعما. جينا لهاد فرنسا ما حضرنا عراس ما حضرنا والو. حي حي في البلاد كراكونات وقرطانات، والله الله شايفين عراس. السلام عليكم، كي راكم دايرين يا زينات يا الحلوات مع هذا البرد؟ اختي راه شوفوا يدخل للعطم، شوفوا جيبوا واحد الكارديله كيما هذه باش يقول لي الشاطره يا الشاطره يا الشاطره، حطيها هنا يا الشاطره يا بنت بلادي يا العزيزة. مش غير بنت بلادي، كاع العالم العربي اختي يحبوني وانا نحبهم. يلا هنا بسم الله. البصاره، شكون ما يعرفش البصاره؟ حطي هنا بسم الله. عندي هنايا الجلبان الخضراء، وعندي هنايا صفراء، وعندي هنايا هذه شوية حمراء وصفراء ها، وعندي الفول. يلا اختي البرد القارص، انا بسم الله توكلنا عليك يا الله. بسم الله. اليوم خرجتكم من الجرده. ايوا خرجت معكم للجرده يا اختي، خرجتكم يا صحاب التيك توك. خرجتكم يا صحاب التيك توك للجرده. اروحي معايا هنا بسم الله. وهنا عندي واحد الحبة تاع الثوم، ها هو الثوم اختي. يلا هنا راه البرد. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي راكم الزينات يا الغزالات يا الشابات؟ والله لا الحمد لله، وانتم لاباس؟ غاية الصحيحة لاباس، راكم ملاح. توحشتكم. البارح ما بانتش مع ام جنة، كانت النو والبرد، ما نقول لكمش فرنسا واش فيها غير النو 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 والبرد، هذا ما كان. وانتم راكم غاية، الوالدين لاباس، الوليدات لاباس، الصحيحات لاباس، الغاشي تاعكم لاباس، الحمد لله. الله يحفظكم ويستركم، وتحبوني ودائما تديروا لي، تكتبوا لي وتسميوا اسمي وتقول لي يا نوره يا النواره. الله ينور ايامكم ويام ايامكم ويسعد ايامكم ولاد، ويسعد ولاد ولادكم. راهم يشوفوا فيك الزينة تاع العوينات، ها bisous ليكم، راهم يشوفوا فيا الزينة تاعنا. هذه يا خواتاتي جات معكم نوره. نوره يا اختي. ايه يا اختي، البارح نوره، البارح خواتاتي شوفوا شوفوا ها نوره. البارح قالوا لي ورا نوره، الله يخليكم مع بعض، الله يجمعكم مع بعض، الله يخليكم مع بعض. كيما نتوما فتحتوا لنا حتى حنا نفتحوا لكم. الله يرجع ربي ينوركم وينور حياتكم وينور حياتكم. كيما راكم واقفين مع ام جنة، الله ينوركم. هي انتم واقفين معاها وهي واقفة معايا، واقفة مع خياتها كاع الحلقة، مع الكبيرة ومع الصغيرة ان شاء الله. والحمد لله. قال لك عند الحبيب الكاني كلمة زينة، ماناش حنا نطلبوا اكثر، يا كلمة شابه يا السكرات. كيما راكم تكتبوا تقولي لي يا نوره النواره، خير من الدراهم وخير من معاها. جبنا لكم التقاليد ديال المشتى، تقاليد بلادنا، تقاليد بلادنا. طايب المشوي normal عادي، صح. هاد التقاليد تاع بلاد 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 بلادنا. ها ديري هنايا البصاره. شنو انا الثوم ما نقصوش. ايه تاي انا مليحة الثوم هو تاع البصاره. اللي ما كانش الثوم فيها بزاف ايه ما تعملش البصاره. تاع جنواي تاع جيجي تما ولا وين؟ جينا لهاد فرنسا ما حضرنا عراس ما حضرنا والو. حي حي في البلاد كراكونات وقرطانات، والله الله شايفين عراس. نورا وين تعجن تما ولا هنا ولا فين تعجن؟ فين تعجن؟ فين مو حبوا خواتاتي تعجن تما في الكوزينة باش ما يستمصمش يا الزينات، باش ما يستمصمش. ايوا جينا لكم بالله الله. هيا هيا الزيت تاع الزيتون هذاك المرة حطيه هنا بسم الله. عندي الملح، وعندي هنا كروية، وعندي زيبيس كفته، وعندي هنايا فلفل اسود، وهنايا عندي سكنجبير. حطوه هنا بسم الله. حطي العروسة هنايا. دروك اختي العزيزة هنايا نديروها. ها هي طابخه. voilà voilà طبخه. يلا يا خواتاتي هنا نديرو التوم، ها هو التوم. شحال ما تكثر التوم شحال ما تجي مليحة. يلا هنايا، يلا هي الزينات. نور اختي راه موجده حزامها. هنا نديرو الماء طابخ، شتي كاع ما تكسري راسك. الماء وراح تزيد لها وحتى بصح طيب مليح. هنا نديروها على النار اخواتاتي، حيت النار في النوار اخواتاتي. عندك غير هي غاية هذيك النار تحكم تحكم هذه والله. هي غير طبخه زوج سيبوها. واه هي فيت كاين حل عمود دوك نزيدها. جيبي القصعه حطيها في الفرينة. خرج المطلوع مطلوع مطلوع مغنيه يا اختي، مطلوع مغنيه بامتياز. ها زوج ها هما دوك شوفوا شحال يخرجوا لنا. يلا يا نورا الحادقه ضربتي الجلاله بلا طابليه. واه يا خواتاتي جيت نوريكم شوية، جيت شوية نتقلش. شوف اخواتاتي ها هي مغارف ولا شحال؟ هذه مغيرفه وهذه مغيرفه، راك شايف البرد. زوج مغارف. واه زوج مغارف اخواتاتي. voilà باش ما يصممش الخبز. لا لا في الصيف نعملو غير على مغيرفه ماشي معمره. الملح اخواتاتي، وحاولوا كما قالت ام جنة على الصحاحي على تريبيها له. هيا دوك ندير معاكم. خلينا البصاره طيب برا على الجمر وعلى ما تملحوش بزاف، تملحيش بزاف اختي. خلطهم. كوبي الماء. ها الماء الحامي، ماشي حامي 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 شوية، ماشي كيما لا اكثر من الدافي. الدافي زيدي كيما يبان لك. واه زيدي شاركي. يلا هي كبي الماء. عندك امي نسيت تردوا لي بصاره. لا بالي مازال، بالي مازال. ها هي خواتاتي شوف هكا دروك خليه هكا. ايوا voilà جيب حصاشيه. لا هكا خواتاتي هي ندير عليه هكا حطها باش ما يتقصرش. ها خواتاتي ها اتبعوا راني نقول لكم. ها قصعه هودوا لينا كيفاش فيا انا خمو في القصعه باش تعرفوا المطلوع كيجا. ها شوف خواتاتي شوف لا حامي كاش بارد. هي صايخ شحال تعاود المرات؟ تعاودوا زوج ثلاثة أربعة شحال ما بغيت. إلا كنت زعما كيما واحد مقلق تعاودوا غير زوج ويجي الله الله. دروك انا راه تحكم روحها. شوف اخواتاتي شوف يلا هكا. ها شوف ها يا خواتاتي ها ها شوف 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 يبردلكش. ها شوف خمر. ها نوريكم بحال الحيلة كي ديروا السميد خمي بالسميد. دير زعما هو السميد باش تقطع عندك الخبز خير الله. دير شكاره فرينه شكاره سميد وخلط خلط خلط الخبز ما تصممش. الخبز تبقى رطبه كي الشحم. تبعوني هنايا في يديا. voilà voilà ها شوف. ايوا ها ما نبغيش نكبر باش voilà. شوف اخواتاتي ها انا والله لا غير كور ولا نيض. ها انا والله لا غير كاين اللي ما عندوش. انا والله لا غير tout de suite. شحال قولوا شحال تخليو وعجيني والله ماني نقول لكم الحقيقة عجيني. نقسم لكم بالله ما يفوت 11 دقيقة. 11 دقيقة نكون نقطع نعجنه 6:30 7 نكون نخبز. انا ورا قلنا شحال يقعد كي تقطعوا دروك. دروك صاي دروك شوف كي نقطعه ونكمله نخليه حتى 3 دقائق ولا 4. كي تشوفها طلعت اضرب باش الخبزة ما تعواجلكش تجي حدا ودا. ونورا دروك شي تطربي اختي. شوف اخواتاتي ما تطربوش كيما نقولوا تطربوش. واه ما تطربوش هكا. ها شوفوا يتمشي بيدك يتمشي بيدك. الا طربتو تخسر الخبز تخسره. ها شوفوا ها هي نمشي. ها رانا في الليل الليل والطقوس والبرد اخواتاتي السم. المهم هنايا اخواتاتي طاب هاني طيبته. شوفوا اخواتاتي ما صورتش معاكم، زدت غراف تاع الماء يعني الكاميله هذه زدتها معمره في الكاسرونه هنا. ها ها شفتوا؟ شوفوا وتحاول نحرك ونحرك. ها انا اخواتاتي. فين دخلتي الخبز؟ خليني نجيبها الاخرى خواتاتي. شنو راكي تجيبي يا لاله نورا؟ ما قلت لك ما كنتش. يا انا خواتاتي ما نحل ما والو. شي كاش قلت لك؟ قلت لك جبت. ها هضري نورا هضري. خواتاتي ندبر على المقطع. الله كل ما يدبر على المقطع. يا ودي ما قلتلهمش هكا. قلت لها خواتاتي مانيش عارفه اللي عاد ندبر. هنا عندنا الكمون والفلفله كحلة. راكي حاضره يا الزينة. ها راه هي قربوا هنا ونوريكم ان شاء الله يا ربي. شوفوا خواتاتي هنايا. يا ربي. بسم الله. رميتي الخبزة؟ واه رميت زوج. شحال باقي دروك؟ شحال باقي؟ باقي زوج. هي العروسة. quatre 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 ونشريو quatre quatre. ان شاء الله يا ربي. سين وراه هنا les kebabs يخرج في الجرده في هذا النهار والنار والبصاره طيب دروك الناس والله لا شنو كاين دروك والله لا راه مكمش في الكوبيسه. احنا ملي تكمشنا مع 12 رانا ملاح. مع 12 اللي حنا ندخلوا كخيالات نيشان. انا خواتاتي كملنا، زدت فيها الفلفله كحلة والكمون وشوية تاع الملح. هذا ما كان. هنا غادي نطفي عليها ان شاء الله، ما نزيدش غادي نحيها على النار ونوريها لكم ان شاء الله في صحن التقديم. قلت لكم هي زدت لها غراف تاع الباء انايا. يلا العرايسات، يلا يا الزينات يا الحلوات يا السكرات. يلا الله يا نور اختي الله على الخبز. شوفوا شوفوا خواتاتي، شفتوا شفتوا خواتاتي، شوفوا منا، شوفوا الخبز اخواتاتي، شوفوا. ها نور حكمت تشوف هنايا تحرقك. اوه شوفوا شوفوا. خرج سخونة خواتاتي، سخونة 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 خواتاتي. روحوا شوفوا هنا، روحوا تقرنا في النهار. شفتوا الخبز؟ شوفي هذه هي الخبز تاع النساء تاع الشطرة الحيطقات. شوفوا هنايا، ها يلا هنايا جاو gaufrette، جاو gaufrette يا نورا، جاو gaufrette اختي. ششا ششا جاو gaufrette. نورا عري الغلاقه وريهم السي محمد. الله شوفي طلع والله الذي صار الريحة لا الطرفه. شوفي واللي ما ياكلش الفول ياكل الغول. يلا اخواتي، ياكل الفول يوليك الغول، اللي ياكل الفول يوليك الغول. اختي لاباس علينا السي محمد، واحد يدير ريجيم ويتمنى له الغول. يلا المصريين ياكلوا غير الفول زعما. بسم الله. شوفوني كيما هكا، انا خليت الحبيبات فيه. ايوا مع العادة سخون. درت فيه راس الثوم بالك. ها درت فيه راس تاع الثوم. ها الريحة تاعو والله العظيم اللي تقول في البلاد. يلا يا خواتاتي نديرو ردوها على النار شقعد حامية الزينات. هنا عندي الكمون والفلفله كحلة يا زين. يصير بلا كمون و ها ما ماشي مليح كان والو. الله الله يا ودي الله. واه نورا واللي راه يشتهى واش نقولوا لا يا اختي، حقه في الجنة. امين. زيت زيتون يسمح لنا، غادي يستنى حتى الجنة باش ياكل. يسمح لنا. زيت الزينات خبز تاع نورا، واللي يكوموندي الخبز تاع نورا لا لا ويكومونديو الخبز. ها يا نورا ما تكبرش الشدق يعاود يطيح علينا في التعاليق. بسم الله. قرب السي محمد هنايا. يلا بسم الله. شوفوا خواتاتي، مع السلامة وفي رعاية الله وحفظه. تبقاو على خير يا زيناتي الحلوات، ونتلاقاو يا الحاجة. مع السلامة وليلة سعيدة. استنى قبل ما نقول مع السلامة. اي صح. ارقبي علينا وغدوه استناي فيديو شباب يطرطق. ديري ال j'aime. تنسايناش. جمجمو جمجمو. مع السلامة.